السهر مثل ضحكة على ناي، الغبشة للي يسهر مثل ضحكة على ناي، القضى ليليته بحلم ما ماشي ليل، الما عرف يسهر فلا عاشق يكون، العاشق الصدق يهد بالفرقة حيل. الحضور الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جمال الجبوري، المرحوم جمال الجبوري، شاب من جامعة تكريت، طالب، توفي في حادث سير، فبعد أن سمعت حبيبته خبر وفاته قالت: كون زفوك على غيري ولا مشيت. كون زفوك على غيري ولا مشيت، حيل أهون زفتك من هالخبر. اي جمال رموش عيني محدبات، موش بس بفرقتك حد الظهر. انا اعتب على الاجا ومر وخذاك، شنهي ما شاف الدمع لما انعبر. بروحي نار تورثت من شيعوك، الشجرة تصبح جمرة ذا شح المطر. بيا نوح اللي ينطل النار الونين، وبيا ملقى يدور وما يلقى الثر. كنت افكر سقف ويلمنا بحلال، وهسه حايط غرفتي لم الصور. كنت افكر سقف ويلمنا بحلال، وهسه حايط غرفتي لم الصور. ليش تقطع بي وتقطعني شوق، يا قلت له منيتي بس نقطع مهر. ليش تقطع بي وتقطعني شوق، يا قلت له منيتي بس نقطع مهر. الشارع مني خذاك وبيبي جيت، بعد شم قطرة دمع يصبح نهر. كنت اسهر على سوالف حبنا ذاك، وهسه ما مش سالفة ريض السهر. صغر كل شي بروحي من قالوا لي مات، اي وحق عشرتنا بس ضيم الكبر. ومن وجع الى وجع اخر فارقتها وحس بي ترتاح قلبي، ولن شوقي ناغي بي يقول لي عود، ولنها روح تحن عليها. وشوقي يكبر بي واذبل واشتهي قطرة محنة قاود ايدين بايديها، ما كنت اشتاق ليها ولا كنت حاسب حسابي وحاسب حساب الشماتة ظلوا يذكروني بيها، ولا حسبت حساب قلبي الباع دمه وراح يركض يشتريها. عودوني اقدر اعيش وما تمر بريتي حسرة، وعلموني اذكر اسمها وما تطخ بلساني جمرة. عودوني اقدر اعيش وما تمر بريتي حسرة، وعلموني اذكر اسمها وما تطخ بلساني جمرة. وعلموا التايه بليلة يلاقي دربه بلايا قمرة، وعلموا العصفور يرتاح ويعيش بلايا شجرة. وشمروا سمكة بوسط صحراء وشوفوا هم تقدر تعيش، وردوا لي وفهموني وعود ساعتها بعد ما حن عليها.